اهلا اهلا حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بافضل صحة وعافيه. قبل ما نبداو la vidéo نصلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم كما راكم تشوفوا هذا الموديل قمة في الروعة ما شاء الله. اللي دخلت القناة الاول مرة نقولها ما تنسينيش ب abonner، وبلا ما تنساي تفعلي زر الجرس، وخلوا لي تعليقاتكم المحفزه اذا عجبكم هذا الموديل. خلوا لي تعاليقكم، اذا ما عجبكم شيء خلوا لي ولو علم جزائري. المهم هذا الموديل كانت طلبته مني زبونه اللي داتها، حبت ديكولتي كما راكم تشوفوا، حبتها بلا les manches. حبت هذا الموديل في الطرزه، طرزه الرقبة في هذا الموديل. هي حبت النوعية الرشمه هكا، راني خدمتها لها وخيطتها لها، وهي في الحقيقة احسن من يعني من الصورة. لو كان تشوفوها في الحقيقة احسن من الصورة، يعني ما شاء الله قمة في الروعة. المهم اللي حبت تطلب مرحبا بها، نبعث 58 ولاية. نخدمها مخيطه يعني واقفة تديها جاهزة، ولا تحبي قماش مطروز يعني مطروز غير رقابه ومفصله وانت تخيطي روحك، معليش ماشي مشكل. نخدم كذلك طرز وحده. المهم كملوا الفيديو للاخر وفرجه ممتعة، وما تنساوش علم الجزائريين قبل يدير حاله في les commentaires. Sahiden doğruymuş söylenenler de bir defa çıkmamış adım ağzımdan. Sahiden hiçmişim nazarımda, öylesine geçmiş zaman. ملك.